نرجعوا الان للشيء اللي تنذكروا عليه ديال المتعه ديال كره القدم. البارح شاهدنا المباراه. انا شاهدت المباراه ديال باريس سان جيرمان مع دورتموند لمجموعه من الاعتبارات. اولا دورتموند كانوا عندهم جوج ديال اللاعبين، كان عندهم حكيمي وكان عندهم ديمبيلي. هادو غادي يلعبوا يعني ضد الفريق ديالهم اللي كانوا تيلعبوا معاه. حكيمي خلاص تنبغيو نشوفوا اللاعب ديالنا كيفاش هو، شو المستوى ديالو، وشوفوا الباريس سان جيرمان بعد ما مشاو اللاعبين، مشى نيمار، مشى فيراتي، مشى ميسي، مشاو مجموعه من اللاعبين. غنشوفوا الى اي حد هذا الفريق هذا واش قادر انه يفوز بعصبه الابطال او لا. شفنا الباريس سان جيرمان وكي شفنا حكيمي. وهنا غنرجع المدرب اللي كان قال واحد الكلمه ماشي ما عجبناش الحال، هي فيها تيطلع من القيمه ديال اللاعب مغربي، راه ماشي نقص منه. لما قال بانه هذا خليل زيد شوالي كان قال القضيه ديال انه الى حكيمي تيلعب الكره فاللاعبين ديال البطوله تيلعبوا شي حاجه اخرى. ان الشكل باش يلعب والطريقه باش يلعب يعني تيبان لك بانه هذا لاعب ما عنده علاقه بالمستويات العاديه جدا. رجل في مستوى كبير مع لاعبين كبار، كيفاش يتحرك. كان البارح كان مهاجم اكثر منه مدافع، علما بانه التنقيط اللي خدا هو اعلى تنقيط اللي خدات القنوات الكبريات، الصحف ولا المواقع. يعني مثلا اوروسبور يعني هو الاول خدا 7.5 اعلى تنقيط، وتذكروا عليه مطولا. يعني العنوان البارز هو حكيمي والمستوى ديالو كيفاش ظهر. هضروا عليه بانه كمهاجم كصانع العاب كان عنده دور في الهدف الاول والهدف الثاني. الطريقه باش سجلوا ماشي طريقه ديال المدافع، ديال اللاعب عنده امكانيات كبيره. وتذكروا على الدور الدفاعي اللي دار، لان شحال ديال الكرات اللي استخلص. وصراحه يعني تتحس بانه الباريس سان جيرمان الا كانوا تتفرجوا فيها 10 ولا تتفرجوا فيها 5000. يعني علاش؟ لانه تتحس بواحد الفخر ان يكون عندك لاعب مغربي في ذاك المستوى بذاك الطريقه باش يلعب، تبارك الله عليه. السرعه والخفه، وما عند تهضر مع حد ضربها ولا مشى تيطلع تيدير عمليه ثنائيه ما تجيش كره تيحني راسو. شي اللي هضرت عليه. اذا اللعاب راه لما توصل لواحد المستوى راه ماشي فقط غير في الكره، كره والتصرف كل شيء. يمكن صحيح انك واحد اللحظه تقلق لانه واحد اللاعب من المانيا دخل في واحد اللعاب شي تدخل شويه ماشي هو هذاك. يعني في مباراه اللي ما وقفش فيها اسامه يقول له تبارك الله عليه، ما وقفش نهائيا. ما قال لا بغى يشرب الماء ولا غادخلوا الطبيب ولا غنرتاحوا ولا دابا سجلنا هدف غنهرسوا الريتم، لا تيطلعوا الريتم. سجلوا الهدف الثاني وطلعوا غايطلعوا الريتم. هذا كيدير لما تلقى بان بقات 10 ديال الدقائق تقول الله ودي علاش بقات 10 ديال الدقائق، حنا بغينا نبقاو نتفرجوا ليه الكامل. يعني ماشي بحال شي فرقه ما دايره حتى شي حاجه، راه بواحد ل0 وتتفرج ما كاين لا كره لا والو، وتتقول يا ربي سالي الوقت باش الفرقه دي تربح. راه ماشي بغينا نربح، حنا بغينا نستمتعوا. اذا الحكيمي البارح دار مقابله بوحده وهضروا عليه بانه هذه تيقول بانه احسن مقابله، وان كان احسن مقابله في الشامبيونز ليغ. غير بغاو يبينوا بانه راه كان في مستوى عالي جدا. فهنا هاد حكيمي غنربطها بواحد لاعب اخر برتغالي ينطبق عليه الكلام اللي قلت على حكيمي. حيت حكيمي لما درتيه في واحد البيئه ديال واحد اللاعبين تيلعب بواحد الاسلوب اللي تعودوا عليه تيسهل عليه اللعب. وهذا هو الكلام اللي قال جواو فيليكس، هذا البرتغالي اللي انتقل لبارسا اللي كان تيلعب مع الاتليتيكو. يعني الراجل يعني لقى واحد الراحه، بالرغم انه الناس ديال مدريد ديال الاتليتيكو كلهم مقلقين عليه، انه قال انا تنحلم دائما نلعب مع البارسا ومشى للبارسا. يعني في اول مقابله سجل او مقابله او ثاني مقابله، المهم واحد الهدف اللي سجل من واحد الزاويه مغلقه. فهذا اللاعب هذا المسؤول وقال لي ودي الكره سهله مع البارسا. علاش؟ حيت لما تيكون الفنان يعني الكويري الفنان مبدع تيلقى مع من يعني داك الشيء اللي تيبغي تيلقاه. يمكن في الاتليتيكو الشكل ديالو لا، سيميوني لعب اخر، داك اللعب مباشر اللي فيه الاندفاع، فيه الكره
كونترول باس الابداع ما كاينش. غريزمان مرات يبغى يدير شي حويجات ولكن تا هو الكواري طوال ما عندوش ذاك اللاعبين. عرفتي وافيه غودين صاول هادشي هذا هذوك ما كاين غير يعني الكره المباشره اللي فيها الالتحامات. هذا جو فيليكس خصو اون دو مشى لقى كافي لقى هذا سميتو رافينيا لقى لعابه بيدري كلشي صحاب الطالونات لقى تيستمتع بالكره. ونفس الشيء بالنسبه لحكيمي. حكيمي الان لما تيجي للفريق الوطني لاحظوا شكون تيمشي لعنده أناحي وتيمشي عنده زياش. علاش؟ حيت حكيمي ماشي مدافع بحال ما بغيتش نقول شي واحد باش ما نطيحش بالقيمه ديالو. كاين مدافعين اللي قويين ولكن ما عندهمش ذاك الرشاقه اللي عند حكيمي. حكيمي تبغى يدير طالون يضرب بالاكستيريور يعني تيدير كل شيء. اذا يعني اللعاب خاصك ديرو في البيئه ديالو. باش غتجيب اللعاب ونحطو حيت هو تيلعب الكره، راه الا كان تيلعب الكره وحطيتيه في واحد الفريق اللي عنده فهم اخر للكره ولو يكون عنده لعابه من مستوى عالي. والمستوى العالي ماشي فقط انك تكون تعرف تراوغ، المستوى العالي هي انك تكون تكتيكيا تكون قوي تتكونترولي مزيان وتعطي لا باس. ولكن هاد جواو فيليكس لعاب ديال كما تنقولوا ضريبه لقاها في البرشلونه جاتو سهله، هي باش قال الكره سهله. اذا حنا لما تنشوفوا حكيمي في ذاك المستوى يعني يمكن مع الفريق الوطني من غير ما تيظهر مزيان ما كاين حتى شي مشكل. ولكن لو انه اللاعبين ديالنا يحاولوا ياخذوا شي حاجه ماشي اللي تيدير حكيمي. اي مدافع ايمن يشوف يقول شي يدير هذا السيد هذا شي يدير. يمكن عنده شي حوايج اخرى عاوتاني ماشي عند اللاعبين، حوايج ديال انه حكيم ما عندوش مشكل ديال كيفاش يكونترولي لا بال. كيف ما جات غتموت في رجليه ماشي غيقبضها وغتهرب منه ب 4 متر ولا 3 متر وبقى يدرج عليها، لا جايه عاليه غتموت في الارض، جايه في الارض ما كاين حتى شي مشكل. وكاين اللحظه اللي تتجي الكره ويحصرها وكاين اللحظه اللي تتجي ويضربها ويردها ويبعد نوبات تعطيها بين في شي تدوز بشي ممر يلا بوحدو تيشوف بوحدو اللي تعرف هاد الممرات هكايا. يعني نفتخروا بانه عندنا لاعب في هذا المستوى هذا وما تنظنش بانه كره القدم في المغرب عرفت شي مدافع ايمن بحال حكيمي. يعني شفت المدافعين من مستوى عالي جدا ما كاين حتى شي مشكل، ولكن انت امام واحد تيلعب ماشي مباراه في مستوى عالي، مباريات هادشي التوالي الاستمراريه هو اللي تنهضر عليه. الاستمراريه كيفاش يمكن لك اليوم كنتي مزيان نهار السبت غتكون مزيان. حنا عندنا لاعبين يمكن واحد النهار يدير مباراه بحال ديال حكيمي ولكن مشيتي بعد 4 شهور عاوتاني ريتاماي. ف نتمناو ليه الصحه والسلامه واللعابه ديالنا لان الاغلبيه ديالهم دايرين مباريات مزيانه وان شاء الله نستمر هذا الشيء هذا حتى لكاس افريقيا. جزئيه اخرى ما قلتش على حكيمي في الاول. شنو هي الجزئيه؟ واش ما تشوفش بانه الولد لاعب يعني ما تحسش بانه مشنج ومزير مطلوق بحال كاع اللعابه؟ يعني تتحس بانه هذيك هي العلامه ديال الاستمتاع بالكره انك تتلعب ودير واحد الان دو